أخبار المغرب، أهلا بكم. اليوم هاد الأخبار اللي جبت لكم كتهم جميع قطاع النقل وأصحاب التاكسيات والشاحنات اللي كيعانيو بزاف من هاد الموضوع اللي قايسهم بزاف. الله يحسن العون للجميع اللي عنده شي سيارة كيعاني من هاد القطاع البنزين. اليوم خرج رئيس الحكومة عزيز أخنوش ندوة صحفية اللي قال فيها غادي يرجع البنزين للطبيعة ديالو الأولى، غادي يرجع البنزين ل7 دراهم و l'essence 8 دراهم. هاد الشي اللي كنتمناو من رئيس الحكومة عزيز أخنوش. بصراحة هاد الموضوع كيعانيو منهم الناس بزاف، كاع اللي عنده شي طوموبيل الله يحسن ليه العوان والله يكون في عوان المغربي مسكين.